بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ورحب بكم جميعا. أخوكم محمد إبراهيم الصعيدي من مدينة 6 أكتوبر الجيزة، ساكن في مدينة 6 أكتوبر الجيزة، أساسا من المطرية، جمهورية مصر العربية. بنقدم لكم حاجة جديدة ومفيدة لنا جميعا كمربيين للدواجن، مع اعتذاري لاسم القناة. طبعا اسم القناة مسمى باسم والدي الله يرحمه. حشرات الدواجن عامة، خاصة الفراخ والحمام. في حاجة غايبة عن الناس كلها، بترش مبيدات سواء لزلقة الفراخ عنده أو الحمام أو البط أو غيره. بترش مبيدات حشرية، ممكن يكون مبيد ضار بصغار الدجاج أو صغار البط، أو بالبط نفسه أو بالدواجن الكبيرة نفسها. فاحنا في عندنا حاجة بشرية لذيذة جدا جدا، دواء بشري اسمه اكتوميثرين 5%. ده علاج للجرب البشري، أعاذكم الله. تمام. ده الإزازة نفسها، بتجيب حضرتك الإزازة وبتحط مقدار غطا على تقريبا 4 لتر أو 5 مللتر مية، وبتحط في بخاخة عادية جدا. ده آمن جدا، حتى لو الطير نفسه شرب منه ما بيأثرش عليه، غير سام. هو ضار بس فقط بالحشرات وبالطفيليات اللي بتبقى على الجسم. بالنسبة للدواجن والبط والوز وما شابه ذلك، فحضرتك بتملى البخاخة بالمحلول اللي حللته طبعا، مقدار غطا ازازة على حوالي 4 لتر مية، وبتقلب كويس. وحضرتك بتاخد في البخاخة العادية وبتبخ بيها جسم الطير يوم مرة، بعدها بكام يوم ب3 4 أيام بتبخه تاني، بعدها بكام يوم بتبخه تالت. وبترش الأماكن بالبخاخة، بترش أماكن المكان نفسه، العشة نفسها وأماكن البيض. هو أماكن البيض، الأماكن اللي بيبيضوا فيها. أما أنت عندك فرخة مثلا راقدة، بترش القش اللي هي راقدة عليه، ترش البيض بس طبعا مع الحفاظ على درجة حرارة البيض كويس تحت الفرخة، وبترش الفرخة نفسها. يعني ما تبقاش المية ساقعة جدا اللي حضرتك بترشها، ما ترشش كتير كويس، وترش الفرخة. وممكن حضرتك ترش دواء وقاية من الحشرات. لو عندك الفرخة هترقد، بتجيب حضرتك القش وبتحطه وبترشه، وبترش على البيض خفيف وبترش الفرخة. تمام، ده كوقاية. وطبعا الحشرات أساسها عدم النظافة كويس، لأن في ناس قالت لي، بيقول لي الفرخة لما بترقد بيجي لها حشرات. طبعا لما يجي للفرخة حشرات كويس، بيجي لها أو للدواجن عامة بتبقى من عدم النظافة في المكان نفسه. نرجو من كافة المربيين كويس، الغاوي والمربي للبيت والمربي في البيت وكده، إن هو يهتم بنظافة المكان نفسه. تمام. أما بالنسبة للحمام، فحضرتك بتحط نفس المقدار تقريبا. طبعا الحمام، وكلنا عارفين، الناس اللي غاوية عارفة كويس إن الحمام بيستحمى في الصيف مرتين تقريبا بالأسبوع تلقائيا. حضرتك بتملى له مثلا طشت أو أي إناء واسع، وبتحط فيه قلنا المحلول بتاع الاكتوميثرين دوت قدامه. هو بيستحمى، ولو شرب منه ما بيتضرش، لو شرب منه لا يضر. اخدت بال حضرتك؟
وبإذن الله ومعالج جدا للحشرات المصة للدم، القمل، الفاش، وما إلى ذلك. أي حشرة بتبقى طفيلية على جسم الطائر بيقضي عليها بإذن الله. واشكركم، وإن شاء الله ده أول فيديو، وإن شاء الله مش هيكون آخر فيديو، وبإذن الله ربنا ييسر، وبنبحث ونتعلم، نعلم بعضنا ونتعلم. والرسول صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم العلم وعلمه. أشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.